بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، صلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا إلى يوم الدين. أما بعد، أيها الأخوة، أسأل الله سبحانه وتعالى أن يتقبل منا ومنكم إذا منحك الله إياه. هذه الخصلة هي الصبر، والصبر ذكر في القرآن في أكثر من 100 موضع لأهميته. أنتم الآن حضرتم هذه الصلاة وتروا فيه ناس أنشط منكم وأقوى منكم ما حضروا. ليش؟ أنتم عندكم صبر على الطاعة وصبر عن المعصية، هم ما عندهم صبر على الطاعة ولا صبر عن المعصية، لذلك تخلفوا. الصابر ينال الإمامة في الدين، والصابر ينال معية الله، والصابر ينال حب الله، والصابر ينال الرئاسة والعلو، كما جاء في الآيات القرآنية الكثيرة: يا أيها الذين آمنوا استعينوا بالصبر والصلاة إن الله مع الصابرين. الله معك، معية إلهية، والله يحب الصابرين. ويقول الله في الزعامة وفي الرئاسة: وجعلناهم أئمة يهدون بأمرنا لما صبروا. وقال الله عن الوارثين للجنان العالية: أولئك يجزون الغرفة بما صبروا. يقول السبب صبرهم. ويقول الله تعالى: يا أيها الذين آمنوا اصبروا وصابروا. أحيانا تحتاج أنك تصبر، وأحيانا تحتاج أنك تصابر. يعني مثلا جاء صلاة الفجر ويبغى يصبر عشان يصلي، وجاه غلبها النعاس، فهو يصابر النعاس حتى يصلي. وترى بين الفوز والخسارة صبر ساعة حتى تقوم بالطاعة وتنجو من المعصية. تصبر شوي، إذا صبرت شوي ربحت الطاعة ونجوت من المعصية. ودائما ترى أكثر ما يفرق بين الناس ويجعل فيه ناس تميزوا ووصلوا إلى أعلى الدرجات وناس دون ذلك هو الصبر. أعطيك مثال: عندنا عالمين فقيهين في درجة واحدة من العلم، واحد على وواحد بقي زي ما هو. ليش؟ هذا اللي على عنده صبر، كانوا سوا في عندهم صبر الحصول على العلم، استووا فيه، إنهم طلبوا العلم فاستووا فيه فأصبحوا كلهم علماء. الأول عنده صبر على تبليغ العلم والجلوس له ونشره، والثاني ما هو عنده فبقي. هذا الأول يصرف ساعات يومية ينشر ويعلم ويدرس ويفتي وينتقل من مكان إلى مكان يعلم الناس ويصبر على ذا الناس، والثاني ما عنده. لذلك الصبر أخر، نزول الصبر عنده أخره، وهذا ارتفاع الصبر عنده رفعه. لذلك احنا نحتاج إلى الصبر في حياتنا حتى نصل إلى مرابح كثيرة في الحياة. ونحن في زمن الصبر، نحن الآن في زمن الصبر، ونحن في شهر الصبر، فنتعلم من شهر الصبر لزمن الصبر. احنا في زمن فيه فتن، فيه مغريات، فيه ملهيات، في قطاع طرق كثير أمامك. اليوم وسائل التواصل، السناب والتيك توك والواتساب والملهيات والألعاب الإلكترونية واللهو واللعب، هذه كلهم قطاع طرق أمامك. الشهوات الكثيرة المتوفرة بين يديك تنالها بيدك وبعينك وبيدك وبرجلك، هذه تحتاج صبر، فإذا صبرنا ظفرنا. وقدوتنا محمد صلى الله عليه وسلم صبر كل أنواع الصبر عليه الصلاة والسلام. صبر على اليتم، مات أبوه في بطن أمه فتعلق بأمه صلى الله عليه وسلم أشد التعلق، فلما بلغ عمره 6 سنوات ماتت أمه صلى الله عليه وسلم، ثم انتقل وكفله جده عبد المطلب وتعلق به أشد التعلق، وجلس معه 2 سنين فمات جده صلى الله عليه وسلم، ثم كفل عمه أبو طالب
وكان فقير كثير العيال، وعاش معه في معاركة الحياة، وأصبح يخدم مع عمه في قوت الحياة، وأحب عمه أشد الحب، وجاءته النبوة، ووقف مع عمه أبو طالب، ولكنه رفض أن يسلم، فحزن على هذا أشد الحزن صلى الله عليه وسلم. من أكثر ما حزن عليه النبي صلى الله عليه وسلم عدم إسلام عمه أبو طالب. ثم هاجر صلى الله عليه وسلم ولقي ما لقي عليه الصلاة والسلام، وقتلوا أصحابه بين يديه عليه الصلاة والسلام، وسحر صلى الله عليه وسلم، ولقي ما لقي، وطعن في عرضه صلى الله عليه وسلم، واتهم في أحب أزواج إليه عائشة، وصبر صلى الله عليه وسلم. لأن نحتاج نأخذ هذا الدرس. بعض الناس يجيك شاب يقول أنا ما لقيت وظيفة يبغى ينتحر، يقول ما لقيت وظيفة، تنتحر عشانك ما لقيت وظيفة. واحد يقول له وسائل التواصل الاجتماعي هذه جابت لي إدمان، وأصبحت في اكتئاب، وأصبحت في، ما عندك صبر أنك تقلع عن هذه الأمور. الثاني يقول أنا تتعاطى الكبتاجون ولا الحشيش ولا أقدر أصبر عنه. ليش ما تصبر؟ ليش ما تصبر وتصابر حتى تقلع عن هذه الأمور؟ الآخر يقول أنا مدمن مواقع إباحية. ليش ما تتعوضها بقراءة القرآن وتقرأ في التاريخ الإسلامي أو تبحث عن البدائل؟ ليش ما تصبر؟ ليش ما تعود نفسك؟ عندنا صبر على الطاعة، لازم نصبر على الطاعة حتى نودي، وصبر عن المعصية، نصبر عن المعصية، ونصبر عن الأقدار المؤلمة. كذا يكتمل عندنا الصبر ونعيش أحلى الحياة. يقول عمر والله لقد أدركنا أطيب العيش وأحسن العيش أيام الصبر. شو يقصد؟ يقول يوم نخاف ويوم نامن، ويوم نشبع ويوم نجوع، يوم نروى ويوم نعطش، يوم نجد مكان نبات فيه ويوم ما نلقى. يقول هذه الحياة كانت عندنا أفضل الحياة، اللي كانت فيها أخذ وعطاء، ما هي حياة الترف هذه. بعض الناس لو نقص عليه وجبة غذائية ولا انقطع عندها النت ولا زي يقلب الدنيا على أهله وعلى بيته وعلى، لا يا أخي ارجع للتاريخ، اقرأ، نتعلم من هذه المدرسة، مدرسة الصبر. فإذا رجعنا إليها ظفرنا والله وكسبنا. فمن لا صبر له يا أخواني لا عز له، من لا صبر له لا توفيق له، ومن لا صبر له لا طاعة له، ومن لا صبر له لا توفيق له، ومن لا صبر له لا نفع له، لا لنفسه ولا للمسلمين. فنحن نحتاج نعود لهذه المدرسة. وقد قال النبي صلى الله عليه وسلم ومنزلة الصبر من الإيمان بمنزلة الرأس من الجسد. تخيل الجسد بدون رأس ما له قيمة. فنحن نحتاج للصبر ونعود للصبر ونأخذه في هذه الحياة. وكما يقول الشاعر البدوي الصبر زين وفيه مضمون ثنتين، تكسب جميل وتأخذ الحق وافي. فأنت بغيت الأمور الطيبة ارجع للصبر وأخلاق الصابرين، تأخذ الجمائل في الدنيا وفي الآخرة، ويرفعك الله في الدنيا والآخرة. أسأل الله سبحانه وتعالى بأسماء الحسنى وصفاته العلى نجعلني وإياكم من الصابرين، وأن يبلغنا منازل الصابرين الشاكرين، وأن يرفعنا بالصبر وينفعنا بالصبر، ويجعله خلق لنا نفوز به في الدنيا والآخرة، إنه جواد كريم. صلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. جمعية الدعوة والإرشاد وتوعية الجاليات بأبها، بالدعوة نحيا.